السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم Cuisine ناس. ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي. اليوم جبت لكم وصفه تاع gâteau prestige اللي سميتو انا غاتو الكراكو. نبداو الوصفة تاعنا ونقولوا بسم الله. هيا معايا، بسم الله. هنا اول حاجة حطيت ال chocolat blanc ديالي دوب على حمام مائي. هنا عندي كيله تاع قطايف كنت حمصتهم وكسرتهم غير بيدي، وكيله كاوكاو يكون محمص ومرحي، من الافضل يكون مرحي خشين، مع اللي هي كان طوفيا كراميل. هنا هذا هو ال moule اللي استعملته، هاوليك هذا هو ال moule اللي راح نستعملوه. هنايا بعد ما دابت لي الشوكولا، هنا راح نطلي الحبة تاع يعني ال moule ديالنا، راح نطليه بالشوكولا. دوك الطريقة راح تشوفوها معايا هكذا. يعني الواحد كي خرج هذا ال moule تاع السيليكون، كل واحد افكار، الواحد يجيب افكار هكذا باش يبدل، ما يكونش يستعمل هذاك ال moule تاع الكراكو يستعملوا خطره ومن بعد يحطوا de côté. لا لا، نجيبوا افكار جديدة. هذا ما كان، ان شاء الله تعجبكم الفكرة اللي جبتها انايا اليوم. هكذا حنا اللي نديروه مليح parce que شوف فيه هذاك الشكل تاع روبا، هذا ال moule تاع السيليكون. ندخلو مليح هذيك الشوكولا، سما غير نروحو معاه غير بالعقل هكذا. احنا هنايا راح نديروها على 3 مراحل باش نضمنوا باللي ما تتكسرناش الحبة تاع الشوكولا تاعنا. هاي ليك هنا برك شتو هدايا ال moule راهو يجي من الراس ديالو شغل pointu هكذا، سما نتوما ديروا شوية شوكولا بالزايد فيه باش ما سما كي يجمد يقعد هذاك الراس كي نحيوه ما يصرالو والو. و les côtés هادوك هادوما اللي جايين من الفوقه، هادوك هما اللي نكثروا فيهم الشوكولا باش من بعد ما يتكسروناش، parce que هما اللي يجوا رقاق. هاي لك هذه الطبقة الاولى بعد ما درنا لها الشوكولا نحطوها تجمد، même pas في فريجيدير تمتم تجمد. هاي ليك ومن بعد نزيدو نديرو لها الطبقة الثانية، ومن بعد نخلوها تجمد، ومن بعد نزيدو الطبقة الثالثة والاخيرة. هكذا الطبقة الثالثة هي اللي راح تسير ما يتكسروناش الجناب ديالنا هكذا بهذه الطريقة. هنا تاني اللي يحب الشوكولا ما يستعملهاش بيضة، يحب يديرها سما ملونة. راهو كاين دوك راهم يفليكسيو سما قراع الصغار تاع dix mille، تخيري اللون اللي حبيتيه تزيدي له وديري الكراكو تاعك، par exemple اللون الازرق مع la robe اللي تحت الزرقاء كيما حبيتي انتيا هكذا. انا برك حبيت جبت لكم فكرة، برك فكرة، والباقي نتوما واش راكو حابين. هنا بعد ما حطيت الطبقة الثالثة تجمد، هنايا راح ندير اللي هي la farce اللي نديرها لداخل. هنا درت كاوكاو والقطايف والطوفيا كراميل، قادرين تخدموها في الدار اللي حبيتو تخدموها، mais كي تكون مناسبة هكذا je préfère، خاصة دوكا راهي سخانه كلشي يفسد، ماذا بيا تشروها. كي تشروها راح عندها سما دايرين لها مواد حافظه و la date وكلش، سما على الاقل درتوها ديك قعدت لكم الكاطو داك السمانه تضمنوا ما يفسد لكمش، ماشي كيما تخدموها في الدار. الحوايج اللي نخدموها في الدار je préfère نخدموها في وقت البرودة، سما مهما قعدت سمانه ولا 10 ايام ما يصرى لها والو. وتاني هنا الحشو اختياري، نتوما واش راكو حابين. انا برك حبيت نجيب لكم الفكرة برك وانتوما ديروا فيها واش حبيتوا. الحشو كيما حبيتوا، تحبوا تزيدوا فيه زيدوا، تحبوا ديروا شوكولاتة الطلاء ديروا كيما حبيتوا هكذا. يعني حتى هذا الحشو جا بنين بزاف، وتاني يقطع كمية كبيرة. شفتوا انا درت غير سما هادوك اللي نديروا فيهم ال flan التحليات، سما يجوا صغيورين هادوك، وخرجوا لي كمية. شوفوا هادي كامل وزاد خرجوا لي 4 5 واحد اخرين، معناتها عفوا 8 10 11 12. 13 حبه خرجت لي هذه كامل 13 حبه، وجات معمره وكلش. هكذا نعمروها. شوفوا هنايا باش نقول لكم عفسه، شوفوا هنا الاولى، الحبة الاولى كنت عمرتها، mais deuxième كنت درتها سوا سوا مبلاطيه، مع نزيدو من بعد راح نزيدو نغطوها بالشوكولا، تسمى باش تجينا سوا سوا. تسمى نتوما ما تعمروهاش بزاف، ديروا حسابكم بلي راح نغطوها بال chocolat blanc. هكذا هنا بعد ما كملتها نغطيها direct باش ما نحطوها على الفريجيدير لا والو، كيما غير نعمروهم برك نديروا لهم الشوكولا ومن بعد نحطوها في الفريجيدير باش تجمد لنا برك هذه الشوكولا اللي من الفوق. هذا ما كان هكذا. يعني هي في الحقيقة يجي هذا الشكل همه وحاجه تعبر على التراث تاعنا. وكما قلت لكم هذا السيلمون تاع الكراكو راهو خرج، وراهو سما الواحد راهو لازم يدير افكار جديدة باش ما يخليش هكذا، ما يستعملوش خطره ويخبيه. هاي ليك شوفوا كيفاه جات. هنا هادوما الزايدين ما نقدروش نحوهم بالموس، parce que هنايا شغل شوية فيها زيكزاك هذاك، ما تقدروش تدخلوا الموس هكذا غير بيديكم برك، وهي تجي اصلا طبقه رقيقه زعما تنحوها غير بيديكم. شوفوا كيفاه، ها ما يتكسرلكش كامل هذاك الراس. قلت لك زيدي شوية، سما ديري الشوكولا شوية بالزايد في هذاك الراس هكذا باش تضمني ما يتكسرش. وهادو ما راهم كتشوفوا قدامكم ما تكسروا ما والو. هاي ليك. من بعد راح غير نحو لهم هذاك الزايد. هنا حبيت نوري لكم كيفاش درت الكراكو. هنا خديت الشوكولا هذه الزرقاء، هي راهي foncée بزاف. هنا شوفوا كيفاه نعجنها غير بصبعتيه برك، والهيكا راح نضيف لها المايزينا، parce que كي تقعدوا تواسوا بها تعجنوها في يديكم راح تولي تلاصق. هنا اللي تحبها تحب دير لها سما التايلوز دير لها. انا هنا ما حبيتش ندير، راح ندير غير المايزينا. تقولي لي وعلاه ما راح تولي لك طرية. انا نحوسها طرية، مانيش حابة تقعد كيما راهي، زعما مانيش حابة تيبس هذيك شغل الواحد لو كان ياكلها ما يقدرش يعضها، ولا لا يقدر اي واحد ياكلها. هاي ليك راح نديرو هنا قلت لكم تسمى هي الالوان اللي راهي في يدي راهي من العجينة. من بعد نحكمو غير شوية تاع مايزينا باش تساعدنا ما تبقاش تلصق لنا في يدينا. هذا ما كان. وتاني بالمناسبة كي درت لها المايزينا العجينة ماشي معناتها ما حش تيبس ولا non، كاين بزاف اللي يشتكوا منها في الصيف باللي ما تيبسش. هنايا راهي قدامكم، يعني ما استعملت لها والو à part المايزينا كيما شفتوني، والله على ما اقول شاهد. يعني استعملتها واش درت، حطيتها في سنيوه وحطيتها مقابله ال climatiseur، هذا ما كان، ويبست لي وحكمت روحها. المهم انا من يابسة mais ما نسحقهاش حجره هكذا. بعدتك هي شوية هكذا لازم تخدميها مليح باش تخرج النتيجة مفينيه. هذا ما كان هكذا، ونزيرو باش يخرج لنا الشكل شباب. دوك تشوفوا كيف خرجت لي. انا ما حبيتش نسرع، يعني نحيت منه، نحيت mais لا غالب. هنايا كاين حوايج لازم تشوفوهم، كي تشوفوهم قدامكم خير. هاي ليك شوفوا كيفاه النتيجة. هاي ليك، عفوا على يدي لاخاطش كمل العجينة. هاي ليك النتيجة خرجت ما شاء الله هكذا. انا كنت خدمتهم من قبل، ما كنت خدمتهم ليلة من قبل ال quantité اللي راح تشوفوها، وهذه حبيت نخدمها قدامكم باش تشوفوا. هامليك هادوما خدمتهم العجينة، عجنتها غير بالمايزينا برك، ومن بعد حطيتها كي كملتهم حطيتهم en face ال climatiseur، بايتين en face ال climatiseur شكون كيما هما. et ben كي نض الصباح لقيتهم يابسين كيما راكم تشوفوا هكذا، حاكمين روحهم. هنا حبيت تاني نوري لكم عفسه. ان شاء الله يعني تعجبكم. هنايا شوف، هنا عندي هدايا كنت فليكسيت 10 mille، هذوك القرع الكبار، جبت منه 10 mille تاع عطر القارص. هنا ماشي المهم العطر، ولا قادرين عطر البنان يكون صفر، المهم حاجة صفرة. هذا ما كان هكذا، وشفتوه كيفاه ثقيل. هذوك القرع الكبار عمر لي منه 10 mille. وهنا هدايا الملمع في اللون الذهبي كنت زدته معاه، راح نخلطوه دوك تشوفوا نتحصلوا على هذا اللي تشروه. حنا نشروه هذوك القراعي صغار، راهي هاو غاليين. هكذا راح تخدميه، اول حاجة راح ييبس، هاكو شفتو قدام، دوك نوري لكم. وتاني هذه ال quantité راح تخدم لكم ما شاء الله، خاصة اللي يخدموا الورود ولا يخدموا هذو الاشكال، راح تخدم لهم ما شاء الله وتيبس وتقعد تبري. دوكا نوري لكم انا حبيبه كيف اللي خدمتهم من قبل كيف خرجوا لي. شوفوا تجي ما شاء الله. والملمع الفضي تاني، شوفوا له كاش عطر يكون تاني لازم ثقيلة، عطر يكون في اللون الابيض ولا مع تضيفوه يجي كيف كيف هكذا. كاين بزاف اللي يديروا له الزيت ويشتكوا، كاين اللي عفوا سمحوا لي قلت لكم، كاين اللي يستعملوا الزيت مع الملمع، كاين اللي ما يعجبوش ولا كاين ما يقعدلوش هكذا كيبري. mais هذه الطريقة بربي ان شاء الله جربوها وردوا لي بالخبر، راح يقعد لكم هاملك الحبيبات هذوك ال roses راهم قعدوك على حالهم. دوك تشوفوهم، شوفوا يعني هي كي تكون في الحقيقة تكون خير وخير. هامليك هادو اللي خدمتهم من قبل ما صرا لهم والو، اللمعة قعدت لهم. شوفوا كيف ها راني نمس فيها بيدي ما قعدت هي هي. حبيت هنا نمس ونعاود باش ناكد لكم باللي جربوها وما تخافوش. هنا بعد ما خليناهم حنا باتوا، انا هادو de toute façon هادو خليتهم باتوا، راح نستعملهم دوكا. شوفوا كيفاه جات، ماشي تقولي حقيقية، خصتها غير العروسة، هذا ما كان. بعدها هادوك الحبيبات هنا درت chocolat blanc، هذا ما كان. ونقعدوا نزيروا عليهم، ماشي نزيروا حتى نكسروا الكراكو تاعنا، نكسروه يعني ماشي نكسروه نقطعوه، سما نزيرو، هذا ما كان. ومن الافضل له الا كانت عندكم السخانه شوية حطوا الطبسي تاعكم في congélateur وبلاصوا الحبة وهي لداخل ال congélateur هكذا باش تمتم تلصق لكم. وهاي لك النتيجة، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها ان شاء الله في المناسبات ديالكم يا ربي. وتاني ان شاء الله تعجبكم الفكرة اللي جبتها لكم اليوم، وماذا بيا تخلوا لي تعليق وتقولوا لي est-ce que عجبتكم ما عجبتكمش، ارائكم تعليقاتكم، هذا ما كان. وماذا بيا تشتركوا في القناة وتدعموني، ونشكركم كامل كيما ديما نقول لكم، ديما نشكركم اللي دعمني واللي ما دعمنيش نشكره بزاف بزاف. هاي لك النتيجة. انا حبيت قبل ما نروح نقطع لكم حبيبه يعني باش تشوفوها كيفاش جات هكذا، يعني على بالي الواحد فضولي يعرف كيفاش جات الحبيبة. شوفوا كيفاش جات، تكسرت تفتتت كامل، حتى الكراكو هذاك شفتو كيفاش تقطع، ما سما شوفوا كيفاه تقطع داك الكراكو، ما تجيش هذيك يابسة ولا ما تقدوش تاكلوها ولا، بالعكس تجي ما شاء الله. والحشو قلت لكم هذاك يقعد اختياري لكم باش راكم حابين نتوما تعمروه. هذا ما كان. وفي الاخير واش راح نقول لكم، نقول لكم مشاهده ممتعة وتهلاو في رواحتكم وبقاو على خير.